هذيك اجي لنا ودم عنده واحد الجريه علامه. كنباركوا لايوب الكرفان، راه جينا عنده سولنا فيها لقينا. مبروك خويا ايوب. طلع مبروك. طلع الاخر. مبروك خويا ايوب، تستاهل. طلع ال tendance. طلع الباق. بقدر يقولوا دار متنقل زعما بقدر. تمشي عنده. voilà. واش تمشي تبقى عرفتي frein. واحد اللعيبة مهمة واحدة اخرى. السلام عليكم خوتي، شوفوا معايا المفاجأة. شوفوا شوفوا. السلام عليكم. هنا لتحت normal. السلام عليكم. سلام. سياسيا تحياتي. واش القناة ديال خويا ياسين تيفي؟ ياسين تيفي. صراحة سفيان. قلت لهم يلا تشوفوا واحد الموقع راه غيعجبكم. الدراري بقاو يقولوا دور، قلت لهم انا السوق ديال سفيان تنثق فيه. انا ما كانت شي حاجة واعرة ما نجيبكش. والله الا ملي دخلت طاحت لي الرميلات ديال طنجه، سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم، تقولوا طنجة هذه. اقسم بالله و niveau عالي. شي دابا الا قلنا لس حنا راه في طنجة. كتقارن بشي حاجة كبيرة هذه. شوف الشوفة شوف. انا فاش بغيت نطل قلت ياك ماشي بحر اصطناعي. شوفوا الشوفة شوف. هادشي المهم بزاف. عجبونا الخدمة اللي داروا المسؤولين. الله الوطن الملك، رضا كي دايرة. ومازال ليه الزرده ديال لاله امينه الفوق، وهذه عاد دوزو التاهيل ديالها. شوفوا الاطلاله كي كتبان من هادشي لا اطلالة راه ما شاء الله. يعني هنا راه ممكن دير sport، ممكن دير استجمام، ممكن تجيب ماكله ديالك، فهمتي؟ كاين بزاف ديال les activités. ما كرهناش كاع المدن ان شاء الله المغربية نشوفهم بحال هكا إن شاء بحال هكا النقاوه و qualité. إن شاء الله. كيكون واحد المنتزه اولا واحد المتنفس زوين للمدينة كمدينه الحاجب، راه الناس ما عارفينش بلي فيها هاد ال qualité بحال هكا. فيها qualité. علاش؟ الناس كتجي من المكناس باش تجي تشوف هادشي. دابا حنا اللي عارفين على الحاجب، انا بعدا كنهضر على راسي، انا اللي عارف على الحاجب هي غير طريق كدوز فيها فيلات وكتمشي. راه الحاجب شو قداش اخوتي، هادي راه حاجب، هادي راه مدينة الحاجب. انا ما عارفش الحاجب قد هكا، والله ما عارف انا الحاجب. هذوك الضواو عاوتاني اللي كيبانوا من الليل. وهذاك الشيء باش داروا هنا هذا المتنفس باش الناس، راه الناس كيجيو من المكناس هنايا في ال week-end كيجيو تي هنا باش عرفتي الحاجب؟ باش كيستجموا. كنت طلعت فيها واحد الحاجة ما كايناش في المغرب الا في مدينة واحدة صندوق. الماء هو البلد. اللي هو واحد العين خادم ديزا في وسط المدينة بحال ديال الشاون، حتى الشاون ديال وسط أي، الصندوق. الماء دايز وسط ولا المدينة. كاين شي مدينة اخرى قولوا لنا الناس. كاين اخرى ديس فيها غير الواد، ولكن هادو ديس فيها الماء العذب. ديال الشريب. كاين سميتو تا بني ملال. ممكن. ولكن بني ملال ديك العين ديال جريدة دار فيها الماء. عرفتي هادي قاطع فيها الماء آه، في وسط وسط ال marché وقاطع. oui. صورنا شي جوج الصباح تيشربوا من داك ما كيبانش من هنا. وديال الغلاط. تبارك الله فيها عرفتي الماء، الله يزيد هاد البلاد خير. واحد العين خادم تبارك الله ديزا في وسط منها راه ما شاء الله. وملي جيت انا لهاد الزرده هادي اقسم لك بالله الا صافي تبهرت. تبهرت. هادشي يعني خدمة. مازال غنوريكم اخوتي الدخلة من لهيه، مازال غنوريكم فاش يا تكونوا. خوتي الا جيتو زعما شوفوا ولا واحد. la scène هادي دابا فين بقى يديروا؟ حفلات وداك ما عندوش مع الغنى بزاف. قال لي les cerfs ديال الاخر. ديال الزغب. les cerfs ديال المهم ها هو دا السي الفقيه تا هو راه غبر علينا. خويا ياسين الله يحفظك. المهم كاين هاد الزرده ديال هنا ما كاينش غير هادشي، راه كاين المساحة. ديرنا واحد اللعبة هنا، ديرنا شفنا في افران هاد اللعبة هادي. هاد اللعبة ممكن بحال كتبومبا. تجري فيها ما كتضركش رجليك. كتبومبا. يعني ميديكا هي هذا هو المصطلح. يعني ما غاديش ضربت الجريه شوف. هذيك ولد عمي، هذيك اجي لنا ولد عمي. عنده واحد الجريه علامه. فعلا ملي حسيت بياسين سفيان تيقول لي راه كاين واحد الحاجة واعرة. والله الا ثقت في الذوق ديالك اخاي سفيان. سمحونا على التشريه، سمحونا على التشريه هذيك. المهم انا والله الا ملي هضرتي عرفت كان غتجبني شي حاجة واعرة. كان ال qualité. النظرة صاحبي راه panoramique، شي حاجة الخيال العلمي. عرفتي كون كان شي منتزه، عرفتي لاباس اللي داروا منتزه فابور وشدوا شي واحد دار فيه مثلا شي سميتو. هادشي ديال الدولة تبارك الله دايرين للشعب. الدولة عطاتو الفابور، جيت وليداتك عرفتي كون دار هنا شي projet privé والله ما تدخل. يعني كافي ولا بصح. كافي ما سوا تدخلش. كافي غتريح حتى هي مع la كيجيو famille. الناس، راه كيجيو الناس. كيجيو الناس. مستغل l'espace. وكتشم واحد الهواء نقي. نقي. 100%، وكاين الشجرة هنايا وكاين الخضوره. كاين الشلال، يعني projet باش تلقاو فلوس. دخلنا راه كان جبل. جبل هذا. ها هو ده، هما الحروفه ديالهم، هما الحروفه ديالهم كاينين. المهم كان طالع داكشي مش لا تبارك الله تبارك الله، انا كنفتخر، شوف كنفتخر بالناس اللي كيخدموا بحال هذا الشيء هذا. ان شاء الله هاد البادرة تعمم ونشوفوا بحال هاد. عرفتي هذا المنظر انا بان لي ما كاينش عندك شي طوان وطنجه قرابين لهم هاد المناظر. صراحة من غير هاد الحوايج هادي تنظن واقيلا كاع الحاجب واقيلا صافي سبقات. سبقات. عرفتي المنظر اجي معنا شوف. زيد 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 نمشيو. زيد. العائلات خلاص كيجلسوا. طول على الطبيعة. سميت هذيك وبنا بلا اساس بلا والو محشر. المرقله. ها انتم ما بغيناش نشدوا الناس اخوتي. هذه دابا جريدة، هذوك كراسي دايروهم. سي اخويا هادشي واعر. الله يعطيه، والله الا تيعجبنا الحاجة ملي كنشوف. رائعين البنات، هذيك البنت اللي قالت رائعين البنات. عرفتي الطريق ديال. الطريق اللي كتدي فينا؟ الطريق اللي كتدي لمكناس هي هذيك. هي هذيك. التليفونات بالك. راه الطريق، راه الطوموبيلات من جايين. ها هما دايسين، راهم. فينو؟ اش نوريك ولا شوف انا عندي التليفون شي خصك الحسن دير اشهار لهاد المنتجات. بلاتي. ها هما التليفون شي شويه مدقدق. والناس ها هما الطوموبيلات تيبانوا، راهم ما تشوفيش. Oui صافي شفتها. ها هما راهم صافي الطوموبيلات. شفتهم راهم الضواو ديالهم. ها هي. شفتهم ولد عمتي. ياك اخويا كمل la vidéo ديالك. خاص تزيد دير اشهار للمنتجه. المنتزه شهر راسو. عرفتي ولا انا تبرت. وسفيان عنده علاقة كبيرة مع الحاجب. هذا المكان اللي بزاف الحاجب على الحاجب. والاناره واحد البلوده، عرفتي اللي فيه الشوفه ديالك panoramique هي هذيك. ما عندهاش حدود. يعني مفتوحة تما panoramique. خويا نجيب الكشه نجبد. هي حكا في الصيف واش كاين واحد مول كاسكروطاس هنا، عرفتي كاين عنده واحد خونا كاسكروطاس. بغيت نقول لكم واحد القضية اخوتي. واش معاهم؟ واش وي نسيت، راكم عارفين فاش كنكونوا كمسارين كنساو الفيديوهات، والله الا كنساو. شوف كاين واحد السيد في الحاجب حتى الخطرة اخرى نرجعوا ان شاء الله. سكنوا غير على حسابنا. راه بغينا نسكنوا غير على حسابه. واحد كاسكروطات ديال المعقوده، ماشي معقودة، راه معقودة البيض، الشلاضه، بطاطا مسلوقة، داك لانشون سميتو، هذاك المجعب هذيك اللي كيديروا بها les pâtes. المهم شوف كلشي. تخيلوا معايا خوتي العزاز، غادي ناكلوا بربعه بينا وغادي نمشي نشدو جوج براد في قهوة. بشحال هادشي كامل؟ 44 درهم. فيها ماشي كاسكروط الواحد، غتاكل غتشبع. راه كلينا تقريبا كاسكروط ونص. كاسكروط ونص. المهم 50 درهم هاد ربعه ديال الناس كلينا وتقهوينا، راه ما يمكنش 50 درهم ما تكفيش حتى الواحد. والويفي المهم التجربة تستحق التجربة. كالسلام نسيت قبل ما صورتهمش واحد الساندويتش اخوتي ما تقدروش تشدوا بهكا. عرفتي هاد الدري اللي كاين عنده قبيلات كان يونس وعبد الرحيم تيقراو الحلقة هنا. يونس وعبد الرحيم كانوا ساكنين في ديك الزنقة المامونيه، كانوا تيدوزوا الحلقة. تنعقل تنجي عندهم انا غير صغير. عبد الرحيم قرا الحلقة هنا، قالها لي سفيان البارح عند l'école ديال كريم، قرا هو ويونس. وكانوا عرفتي en face داك مول كاسكروطه ساكنين في واحد العمارة تما غير حدا ياسين، شادين شي. وكنت نجي عندهم وكانوا تياكلوا عند داك الدري. سبحان الله. وراك سولتيه قبل تسولو ياسين فوقاش سفيان واحد قال لك حلو الوالد ديالو كذا تيخدم هو والوالد. قال لك من 977، قال لك من 72 72 ما يقارب دابا عرفتي شحال ديال سميتو 52 سنة، اكثر من 50 سنة. Oui 52 سنة، 53 سنة. قلت له حيت سولته قلت له واش ما عمري شفتك هنا في هذا المحل، حيت كنا كنجيو عنده déjà. قال لي لا راه كيكون مرة كيكون الوالد مرة كنكون. كنشوفوا ونقول دابا اما الخمير ولا la musique. راه مزيان اخويا بحال هكاك. كيشوف ال qualité، كاينه ال qualité والثمن مزيان. معقودة هادشي باش يبقى تيدوم. المعقوده راه مكناسيه. زوين. غتجيب معاك واحد الشطيطه ديالك ولا واحد. نتمناو ان شاء الله الناس بلا ما نوصيو الناس راه عارفين اش يديروا، ولكن يحافظوا زعما على النظافة. الحوايج ما خصهمش يتآذوا. انا نشوف شي واحد هادشي راه كيتسقى، راه مازال تيديروا ليه ال maintenance، كيتسقى شي يوميا. هادشي كيتنقى رائع رائع لواحد الدرجة، اقسم بالله الا عجبني الحال. غير عند سفيان الله يعطيك الصحة من شفنا. يلاه جو عندي دقه دقه دابا. الجرده ديال لاله امينه خلاص راه كانت قبل، راه هي الفوق. شكون؟ الجرده جديدة جديدة الله تيتصوبات. هذا ما عمرك شي هذيك لا غادي لا فوق. هذيك اللي زوينة هذيك، ديري لها الخشاب وكذا. وياها ولا امها. صراحة الله يعني افران انا تتعجبني انا اودي الحاج كتعجبني افران، ولكن الحاج دابا ولات كتعجبني. انا راه كاينين فيلات ديال ولات كتعجبو الحاجب قال لك. لا انا من عشاق افران والاطلس بصفة عامة، ازرو علوح، شي غير علوح اخوتي. راه شحال من واحد دابا ما عارفش شي مناظر فيه، والله العظيم الا واحد ال panoramique كي كيقول الاخ. حكاو كنباركوا لايوب الكرفان، راه جينا عنده سولنا فيه لقينا. مبروك خويا ايوب، طلع الاخر. مبروك خويا ايوب الساهل، طلع ال tendance. باق الدور يقولوا دار متنقله زعما باق الدور. شوف الا دبق الدور الحاج يقول لي الكرامة هذه عند الكرامة 190 اللي كتهبل عليها سفيان. سفيان تيهبل على 190 طوموبيل. المهم اخوتي والله الا هاد النهار هذا جبنا واحد الدويره مع الاخ الحسن، نديروا شي vlog مع الحسن. اضرب لي على الكونغو. هي ها اجي اضرب لي على الكونغو مكناسيه خلاص. هادي راه غنشدو الشيء هادي نشدو بها الطريق فين ما بغيتو، طنجه، قنيطره، كازا، اللي بغيتو اخوتي. هادي الصح ولا الناس اللي بغى الحسن يجيب ام حليمة ويجيب حفصال هنا يقولها له في les commentaires، يدير معاهم فيديو هنا. يلا قولوها له كلشي اللي قالها له كلشي راه يديرها صافي. نديرها يا خويا. الشيء الحسن غنشرح لكم واحد القضية. الشيء الحسن هو واحد الانسان عزيز عليه المناطق اللي قريبه البلاصة، هو كيرتاح هو في هذه المناطق هادو. الشيء الحسن غير كيغبر شي شوية كيقول لك اخويا انا راه توحشت البلاد. تحياتي للمغرب كامل، ولكن اخويا من عشاق الاطلس. الاطلس انا واخا غنيوني ما نمشيش نسكن في شي بلاصة. راه الحسن من عشاق ازرو. قلت لي واحد النهار واش مستعد فين تكمل حياتك؟ قال لي انا العشق ديالي. هو بقى ساكن في هذه البلاصة حتى الاخر. واش اخبارك هاد البلاصة خويا الحسن؟ ال qualité ديال الماء كاينه، كي قلتي الماء كيدور غير في المدينة، زائد ال qualité ديال الهواء، هواء، زائد الشوفه، كاينه الطبيعة. ما تيعجبنيش انا المدينة اللي تكون عامرة بزاف، كنستريس، كيجيني الطاق ونمشي بحالي. يعني مدينة صغيرة، الحاجب ديك النقطة موزار. صغيرة، ما كناش وكان البوناني والطريق plein، واحد غير واحد شوية ديال l'embouteillage، واش ساعة وحنا تمايا، ما بالك الناس اللي ساكنين في كازا. بصح عرفتي علاش الناس اللي مولفين اخويا المدن الصغيرة اللي ما فيهاش الضجيج، كتمشي مثلا غير لفاس ولا الرباط، 2 دقائق انت في الدار، تلقى غير شي شوية ديال الضجيج كتخنق. علاش؟ ديالنا 5 دقائق تقول بنا انا جاي 5 دقائق تمشي عنده. voilà. واش تمشي تبقى عرفتي frein. واحد اللعيبة مهمة واحدة اخرى، طاكسي كتشدها ب 6 دراهم من الفوق حتى لتحت. مدينة خوتي كبيرة، عرفتي كتشد الطاكسي من هنا لهنا. دابا الطاكسي 6 دراهم fixe فازو. شديت الطاكسي انا في كازا ب 30 درهم. والله تشدها وتوصل حتى الطيب. والله العظيم. ويبقى يسلت بيك مول الطاكسي تعرف منين. شحال الشريف قال لك 30 درهم. شوف هو الصراحة والله يعني شحال بيكون هذاك الشيء اللي كاين خوتي العزاز، كنتمنى ان شاء الله وريهم الطريق، وريهم الطريق. نوريكم الطريق. هاكا خويا، هاكا خويا، تحياتي. الحاجب مدينة ديال ايوب. سير اخويا سير باش نوريهم الطريق، سير سير انت غير سير لقدام. هاكا بابا. انتم اخوتي شو الاطلاله الفلاش من ماشي بالك دابا طفي الفلاش. في ال flash oui. باش يبان. يا سلام يا سلام، سلم نديروا السميطه ديالنا. يا خويا مشي هذا. شوف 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 اخوتي، شوف النظافة. الا كتحير فيه العين ماشي اخوتي، نشكرك. شكرا سي سفيان، والله الا شكرا سي سفيان. المهم انا قلت لك شو الطريق، شو النقاوه ديال الطريق، شوف شوف شوف. اجري اخرى انا. شو الجريدة، شو الخضوره، شو شلال، كاين شلال. كاين شلال، شو الاقش يا الطريق، يا الطريق. ماشي كاين شلال كبير. ديك الطريق اللي ديال هادي هي الطريق ديال ازرو oui. دابا جاي من الحاجب وغادي. شوف الماء، شو الماء خوتي وسط المدينة. يا سلام، بلادنا زوينة الحمد لله، والناس د بلادنا زوينة، كلشي زوين الحمد لله. الحديقة فوق عين ديبا، عين ديبا، خليكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. الفيديو الجاي ان شاء الله يا ربي. يا سلام سلام، الماء بوش. هما استغلوا هذه القضية. الطريقة هو design زوين. ما شاء الله صراحة ما شاء الله. يعني المهندسين واللي بدعوا هادشي الله يعطيهم الصحة. والناس يخدموا هادشي. هذاك الشيء اللي كاين. شكرا اخي سفيان. غنوريهم حتى الدخلة منين. ها انتم اخوتي، ها دابا هذه هي الطريق الرئيسية، هي هذه. دخلوا شوية دور على هذه هي الطريق الرئيسية خوتي العزاز، باش نوريهم الشارع اللي الناس كيدوزوا عليه وما تيعرفوش بلي كاين هذه البلاصة هذه. غيجيو الناس ديال الكناس كيتفرجوا. خويا فاش يلقى بنادم هاد ال qualité والنقاوه راه مزيان. هذه هي الطريقة اخوتي، دابا هاد الطريقة هذه بحال جاي من ازرو، وهذه راه كتدي المكناس. تما توصل التجاري وفا بنك راهم. غدور عليهم ديك اللي جاي من ازرو، وملي تكون طالع ها هي الجريدة القاعات، ها هي عين ديبه. الله عين دهيبه. يلا اخوتي، هذاك الشيء اللي كاين، كنا الا وصلتوا معنا لهنا غادي تكونوا وصلتوا لنهاية الفيديو، وشكرا بزاف لكم. تحياتي. مع السلامة، تحياتي.